باش نمسح لكم. هولندا. هولندا. وفايته مزوجه؟ لا، jamais. منين في المغرب انت؟ من كازا. باقا عزبه؟ باقا عزبة. الا صاحبتك وقيله اللي ما بقاتش عزبه. والله الا صاحبتي. 100%. المهم. مادام دايرة لك هاد الحالة 100%. شفتي على حالة. قولي لي، كتصلي ولا ما كتصليش؟ من الأحسن يكون في أوروبا. من الاحسن يعني هو خصو يكون في اوروبا، ماشي من الاحسن. انت باغاه في اوروبا. شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ ما بين 30 و 36. ما بين 30 عام و 36 عام. وكيفاش بغيتي هاد العفريت؟ صراحة عندي جوج د الشروط. قوليهم. وجدة اللي موصياني عليهم، خصو يكون زوين وكيتريني، صافي، هذا أهم حاجة، تكون عنده فورمة زوينة ويكون وجهه زوين. جده قالت خصو يكون تريني؟ جدة قالت لي خدي الزين. خدي الزين ويتريني. آه. ماتت؟ الله يرحمها، والله الا ماتت داك العام. وعندك شي شروط في هذا الراجل؟ الشروط بحال داكشي اللي كتسمع كيقولوا البنات، بلا ما نضيع الوقت. شنو هما هاد الشروط؟ ما يكونش alcoolique، تي الا كان أخويا؟ كيشرب ما يكونش alcoolique، ما يقدرش. اللي مهتم بهاد السيدة يكتب ليا مهتم. ياك ما كتكمي ولا شي حاجة؟ لا. هكذا. والله. اش كنتي كدير في الحياة؟ علاش؟ كنزع. انا عا كنسولك، كنتي كتزهى. راه قلت لك التليفون قيسو الماء قبيلة وما تيقتينيش. قول لي كيفاش كنتي كتزهى؟ اش كنتي كدير؟ حايس كيما سولها بعدا واش beau gosse، لحقاش راه جداتها الله يرحمها قالت لها خصو يكون beau gosse. beau gosse، beau gosse، هضر معاه. ولكن عنده 42 انا. وانت ملي كتشوف راسك ملي كتقول انا زوين ولا لا؟ واه، كل واحد عطاه ربي يقدر الزين سولها. كنهضر عليك انت، ما تهضرش على عباد الله، هضر لي على راسك. وراه كاع اي واحد تيقول على راسو زوين. هضر معاه. السلام اختي. سلام. ça va، واش مزيان؟ الحمد لله، انت ما مزيان؟ باغيش تزول، كتفلاو كطلعوا هنا كيعجبكم ال fauteuil كطري. خويا انا الذوق ديالي خاصني نقول، انا خاصني نشوف الذوق ديالي، نعيش مع شي واحد الا تخاصمت انا ويضحك لي. الله يحفظك اخويا، بارك الله فيك. قول لي شحال في عمرك تبارك الله؟ شنو عاود؟ 35. 35. مهتم بهاد السيدة؟ ايه، لا بغات. تفضل هضر معاه. خويا السلام بصح عليكم. 35؟ 35. واللحية ديالك بيضة. هو بيض راه الزمان. لا، ما يمكنش تكون ما كاينش هي. 35، impossible. انا شفت كاع الاجناس والاعراق، ما نعرف، ما نحكمش. 35 واش قبل الميلاد ولا؟ بعد الهجرة. فايته طالع معاه؟ لا، ما عمرنا. ايوا حطي التليفون، مابقيش هزه في يدك، فيكسي مع شي تليفون ولا شي قرعه ولا. نحاول نفكر. مسحي الكاميرا ديالك بعدا، مسحي الكاميرا ديالك. هو بغيتي نفيكسي التليفون باش نمسح لكم. اسمك الله؟ سميتي هاجر. هاجر، شحال في عمرك؟ نهار 11 نكمل 25 في هذا الشهر. هاجر، حيدي يديك من التليفون، ما تبقايش تخرجي وتدخلي، خليك تما. كنقطع على صاحبتي وقري شافتني في ال live وبقات كتعيط، كنقطع عليها. ديري mode avion. ما شداش الويفي دايرة 5G. هاجر، شحال 25 عام، فين ساكنة؟ قلت لك نهار 11 في هذا الشهر غنكمل 25. فين ساكنة؟ في هولندا. هولندا. وفايته مزوجه؟ لا، jamais. منين في المغرب انت؟ من كازا. باقا عزبه؟ باقا عزبه. الا صاحبتك واقيلا اللي ما بقاش عزبه. والله الا صاحبتي 100%. المهم. مادام دايرة لك هاد الحالة 100%. شفتي على حاله. قولي لي، كتصلي ولا ما كتصليش؟ لا. ما كتصليش، علاش؟ صراحة كتجيني سهلة غير في رمضان. اشنو اللي كيسهل عليك في رمضان؟ هذا هو. صاحبك ولا صاحبك؟ والله حتى صاحبتي، بغيتي نسكريني لك، نصيفط لك، سميتها نوها. ما تسكريني ليا، ما تقولي لي نوها ولا بوها. قولي لي اشنو كيجيك ساهل في رمضان؟ في رمضان حيتاش كنحس زعما كندير شي حاجة اللي صعيبة اللي هي الصيام، وما نبغيهاش تضيع، فكنصلي باش ما يضيعش لي هذاك الصيام. ومني يخرج رمضان صافي؟ كيخرج رمضان صافي، كان مع الخدمة وداك الشيء كنساها بصراحه، كنساها. مزيان. وقولي لي مبليه شويه، كتكمي، تتشربي، تتشيشي؟ لا، ما مبلياش، non. ما كتكميش داك ديال المصيبة ديال الضوء؟ لا لا، non. وهاد السيد اللي باغا تزوجي به خصو يكون في اوروبا ولا فين ما كان؟ من الاحسن يكون في اوروبا. من الاحسن يعني هو خصو يكون في اوروبا، ماشي من الاحسن انت باغاه في اوروبا. شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ ما بين 30 و 36. ما بين 30 عام و 36 عام. وكيفاش بغيتي هاد العفريت؟ صراحة عندي جوج د الشروط. قوليهم. وجدة اللي موصياني عليهم، خصو يكون زوين وكيتريني، صافي، هذا اهم حاجة، تكون عنده فورمة زوينة ويكون وجهه زوين. جده قالت خصو يكون تريني؟ جدة قالت لي خدي الزين. خدي الزين ويتريني. اه. ماتت؟ الله يرحمها، والله الا ماتت داك العام. وعندك شي شروط في هذا الراجل؟ الشروط بحال داكشي اللي كتسمع كيقولوا البنات، بلا ما نضيع الوقت. شنو هما الشروط؟ ما يكونش alcoolique، تي الا كان كيشرب ما يكونش alcoolique، ما يقدرش الفقيه تقدر تعطيني نص دقيقة نبلوكيها. عاودي النداء ديالك. بغيتو يكون ما بين 30 35، ويكون زوين، يكون كيشوف راسو زوين وكيتريني. شكون اللي عنده ما بين 30 عام و 35 عام ومهتم بهذه البركة هذه كتب. طلع اخويا. واش كتسمعيني؟ كنسمعك. اشنو كديري في الحياة؟ خدامه وكنوجد شكون اللي مهتم بهذه البركة هذه؟ شي انسان العمر ديالو ما بين 30 عام وقلتي شنو؟ 30 و 35. ما بين 30 عام و 35 عام، بشرط ما يكونش شمكار. الا كان شمكار بوعار كيشم الميكا، فهمتيني، ممنوع، ممنوع عنه كليا. الانسان تيشم الميكا ممنوع عليه هاد يطلع معنا في هذا البرنامج. لا. انا تنقولها لكم، شي واحد شمكار تيشم الميكا راه ممنوع منعا كليا يتزوج عندي في البرنامج. سير اخويا تحيد الميكا وتحيد الشمكير وتسحى وتعرف عقلك اش كيدير، واجي مرحبا بك نتزوج، ماشي مشكل. الا كنتي شمكار ممنوع منعا كليا، الله يرضي عليكم. الشماكريه ممنوعين منعا كليا من الزواج. تنهضروا مع ولاد الناس، ولاد عائلة، الرجال. الله يجازيكم بخير. دكتور مرحبا. اللي مهتم وعنده ما بين 30 و 38 عام يكتب. اللي مهتم بهاد السيدة هذه. انت ما عمرك ما تزوجتي؟ لا. ما عمرك ما تزوجتي فعلا؟ non والله. واش كتبان فيا مزوجه؟ انت اش غيبان فيك؟ انت وجهك مخربق، يقول لك انت راكده عامين. شكون اللي مهتم بها؟ مهتم، طلع اخويا مهتم. نشوفوا هذا السيد هذا، طلع اخويا. اللي مهتم بهذا السيدة يكتب لي مهتم. ياك ما كتكمي ولا شي حاجة؟ لا. هكذا. والله علاش؟ ما قيس ولا ما لا والو. قيس الضو. تسمعني دابا ولا والو؟ السلام عليكم خويا، بخير؟ عليكم السلام، بخير الحمد لله، انت مزيان؟ الله يحفظك خويا، بارك الله فيك. سماك الله. محمد. محمد، شحال في عمرك؟ 42. 42. اه. فين ساكن؟ ساكن في بلجيكا هذا الحوش. ابدي خويا، شكرا خويا ابدي. انا طلعت ويجي الحوت، ما شاء الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. تبعني هذه الحوته، تبعني. انت دابا تبعني هذه الحوته. الله يزيدك الله يزيدك. انت هذاك قوستي في دوك العينين، صافي اليوم الكراطه غتكرر. قول لي، انت فايت فيك الزواج؟ لا. ما عمرك ما تزوجتي؟ لا. 42 عام، اش كنتي كدير في الحياة؟ كنت نزهق. كنتي كتزهق. راه قلت لك التليفون قيسون ما قبيلة وما تيقتينيش. قول لي كيفاش كنتي كتزهق؟ اش كنتي كدير؟ عايش كما تيعيش الناس، وصلوا الزواج عاد فكروا الزواج. لا، اش كنتي كدير في هذا الزوج؟ كنتي كتشرب؟ لا لا، ماشي داك الشيء. اشنو؟ عادي بحال ايها الناس. الدكتور الله يحفظك خويا العزيز، بارك الله فيك. اش كنتي كدير؟ قول لي اش كنتي كدير؟ شندير الفقير، عايش بحال كايها الناس، عايش. كيفاش ايها الناس؟ ايها الناس كيزهاو؟ تيزهاو، تيتساراو، تيخرجوا، تيمشيو، تيسافروا، كلشي. هذا ماشي زهو. واش كتخدم انت؟ شنو الخدمة ديالك؟ الزهو ماشي ضروري يكون داك الشيء. اشنو الخدمة ديالك؟ خدام انا مع La Poste. مع La Poste، مزيان. وعندك وراقيك؟ اه. فين ساكن قلتي؟ بلجيكا. هضري مع اختي، هضري معها. سولها بعدا واش beau gosse، لحقاش راه جداتها الله يرحمها قالت لها خصو يكون beau gosse. Beau gosse، beau gosse، هضر معها، هضر معها. ولكن عنده 42، انا ما خصنيش اكثر من 35. للاسف. انت كبيرة صاحبي بزاف. شتي اخويا. ولكن علاش فك 42؟ علاش؟ ايوا هادشي اللي عطا الله، والحمد لله ما شاء الله لا قوة الا بالله. تبارك الله. غير هو زعما ما بيناش فيك واش كدير تريني ولا شنو؟ تنتريني كل داك الشيء اللي الوصية اللي وصاتها جداتها كاين، غير العمر اللي ماشي هو هذا. ياك؟ اه. ايوا الله يسخر لك اخويا العزيز. الله يحفظك، شكرا بارك الله. سلامة اخويا، سلامة. لا اميها كاينه، اميها كاينه، ضروري كاينه. عاودي النداء ديالك، انا كنقلب. عاودي النداء. من 30 35. عاودي، سميتي كذا، عمري كذا. سميتي هاجر، نهار 11 نكمل 25 عام، ساكنة في هولندا، و تنقلب على شي راجل يكون ما بين 30 و 35، ما يكونش عنده الدراري، ما يكونش كاين كيزها بحال هذا اللي طلع، ما يكونش شمكار كما قال الفقيه، ما يكونش alcoolique، و يكون كيتريني، وملي كيشوف وجهه في المراية كيقول على بخير بخير. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إذا مزيان. كتسمعني ياك؟ كتسمعني؟ كنسمعك. قول لي، انت منين انت؟ أنا كنعيش في إسبانيا. هكاك. شحال في عمرك؟ فعمري 25 عام، طلعت غير نسلم عليك وصافي. ويلي اللي تسلم عليا، واش انا قبه؟ كيفاش تسلم عليا؟ واحد عزيز عليا. وعزيز عليك؟ عزيز عليا. طلعتي وتقابلتي معايا وبديتي تتبتسم. راه السير الناس هنا راك باغي يتزوجوا هنا، راه اي واحد طلع كيتزوج. انت مادام طلعتي هنا عينك في شي حاجة. عيني في الصديق ديالي الفقيه، طلعت نسلم عليه وصافي. شكون هو؟ انت. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لا حول ولا قوة. انت شفت كلشي اليوم قايس الماء. لا حول ولا قوة إلا بالله. شكون اللي عنده ما بين 30 عام و 35 عام ومهتم؟ شو سميتك انت قلتي؟ هاجر. ومهتم بهاجر. العمر قلتي شحال عندك انت؟ 25، المهم نهار 11. 25، عندها 25 عام، باغا شي انسان ما بين 30 عام و 35 عام، مهتم 29 عام. طلع. دابا مزيان. مزيان. شحال في عمرك انت؟ 29، كتبت لك 29. مزيان. ساكن في بلجيكا. Oui. علاش كتدخل تخرج علاه؟ لا لا، حيدت واحد ال message وصافي. وهذاك اللي واقف في الخيال تما شكون هو؟ صاحبك ولا شكون كيجي؟ لا لا، ما وقفت حتى واحد، هاد جاكيطه. انت الله يهديك اصاحبي، راه بان قد في الحيط، بان اصاحبي تمشى بحال. لا، مشى الكوزينة. ايوا ما تقولش لي ما كاين حتى واحد، انا كنشوف. لا صاحبي، انت تهضر على هادي. الفيستا ديالك هذيك. هادي صاحبي، عاكس مع الدري صاحبي. مرحبا خويا، ساكن في بلجيكا، عندك الاوراق؟ تن préparer فيهم دابا ديال اسبانيا ان شاء الله. قول لي انت ما مبني، ما كتزها، ما كدير حتى شي مصيبة كحلة؟ لا والو، الحمد لله. كتصلي؟ ضروري. فايت لك تزوجتي ولا ما عمرك ما تزوجتي؟ لا، ما عمري تزوجت. وانت ملي كتشوف راسك ملي كتقول انا زوين ولا لا؟ واه، كل واحد عطاه ربي حقه الزيت ولا. كنهضر عليك انت، ما تهضرش على عباد الله، هضر لي على راسك. وراه كاع اي واحد تيقول على راسو زوين. هضر معاه. السلام اختي. سلام. صافا، واش مزيان؟ الحمد لله، انت مزيان؟ اللهم لك الحمد. شنو هما الشروط ديالك؟ شروط ديالي يكون beau gosse. دابا ديك الوصية ديال جدك كاينه ولا ما كايناش؟ اودي اش غنقول لك، انا ما كنبغيش زعما انا نحرج ولاد البلاد، لا رجال لا حتى شي حاجة، فهمتي؟ ولكن يا طلعك بحال ديال البارح اللي طلع ما عجبهاش. علاش ما عجبكش؟ شنو فيه؟ السيد تبارك الله ظريف منور، خدام، انت خدام؟ ضروري. خدام. Pâtisserie. ها؟ Pâtisserie. انت راه ما باغاش تزوجي، انت راه طالعه هنايا عا كتبوبي عليا تما. والله حتى باغا والله القاسه ما باغا تزوج. ما باغيش تزوج، كتفلاو، كطلعوا هنا كيعجبكم ال fauteuil كطري. خويا انا الذوق ديالي خاصني نقول، انا خاصني نشوف الذوق ديالي، نعيش مع شي واحد الا تخاصمت انا ويضحك لي في وجهي نسى علاش تخاصمنا. تزوجي بيا صحة ولا؟ شنو؟ عاود عاودها. انا خاصني ندي شي واحد beau gosse باش تيلا تخاصمنا شوف ليه في وجهه غير يضحك فيا ننسى. انا ما بغيت لا فلوس، ما بغيت لا عمارات، لا بغيت واحد beau gosse نشوف الزين صافي. انا بغيت نشوف الزين، هادشي اللي بغيت. نسخه طبق الاصل ديال خيتي اللي طلعت البارح. سبحان الله العظيم، مسقيين من وياه. واش نتوما ديو اللي عجباتكم، حنا ما نديوش اللي عجبنا؟ ولا واش نتوما تخيروا مع راساتكم وتفصلوا وتقادوا، حنا لا؟ حتى انا من حقي. وسير اختي دخلي la salle وتخيري مع راسك. نقول لك واحد القضية، والله حتى هو زوين عندي. وراه قلت لك انا ما كرهتش واحد يكون احسن مني. ايوا راه احسن منك. بغيت واحد يكون احسن مني بزاف. هو باش نكونوا واضحين، تبارك الله الدري ظريف، ما فيه حتى شي حاجة ما يتعيب، انسان نقي. علاش ما كتبغوش تزوج ملي كيطلع الانسان؟ خويا مسالة اذواق، الراجل كيجيبوا ليه شي بنت ما ناقصه ويقول لك ما عجباتنيش، كتفهموها المراة كتقول لكم ردوا ردوا ردوا، كتجيبوها في الاخر. اجي نقول لك علاش كتجيكم عادية، الراجل يقول هذه ما عجبتنيش، والمراة ملي كتقول هذه ما عجبنيش كتجيكم bizarre. ولكن كتخيروا بزاف، كتخيروا بزاف. انا ما تخيرت، انا اول واحد طلع. وانا ما قلت لك خايب، قلت لك مسالة اذواق، كل الذوق ديالو. هو الدري زوين تبارك الله عليه، ولكن ماشي style ديالي. شنو هو ال style ديالك؟ شرح لي شنو هو ال style ديالك نفهمو شويه. يكون هكا زوين، عنده ال jawline، يكون كيتريني. لا jawline، عاود تشرح لي مزيان. ال jawline هي هاد البلاصه، راه عندك انت هاد البلاصة هادي تكون عريضة عند الرجال. شنو هي ال jawline؟ هاد la partie هادي كتكون عند الرجال، كتبين زعما الوجه كيكون عريض، كيبان الوجه ديال الراجل. هادي؟ اي هي هاديك، هذاك هو ال jawline. او عندي ال jawline انا. عندك. راه عندي ال jawline وما عمرك قلتيها ليا. الحاجة راه مفرطه. اعوذ بالله، قولي اتقي ربي، اتقي مولا. شوف اتقي الله. خويا انا نشوف معاه ونعاون نطلعك. الله يسهل، سير الله. عمرها ما تزوجت، باقا عزبه، ما عمرها ما تزوجت، باغا شي انسان يكون عنده ال jawline. ال jawline هي هاد البلاصة كتكون عريضة شويه، تكون عريضه. فهمتي؟ هذا هو اللي كاين. ويكون من 30 ل 35، ويكون ولا كان مطلق. ما يكونش عنده الدراري. ما يكونش عنده الدراري. ما عندكش مشكل يكون مطلق؟ لا عادي، غير الدراري الصغار لا. هاكا. يلا شكون اللي مهتم عنده ما بين 30 عام و 35 عام يكتب لي. اطلع اخويا، ها هو هذا، اطلع اخويا ايمن. ايمن اخويا ما عندكش، عندك privé. علي مهتم، اطلع اخويا علي. jawline، عندي jawline. لا ما عندك اخويا، ما باليش عندك jawline. والله الا جديدة هاد jawline هادي، ما عمرك تعرف هاد القضية انا. ورا طلب صداقك غالي الفقيه. ياه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. خويا عندك jawline؟ صيفط لي كاميرا. واش عندك jawline؟ الله اعلم، صيفط لي كاميرا شوف. نشوفك، تفضل. اييه jawline عندك مكرطه. كي داير السي الفقيه، لاباس عليك؟ كي داير اخويا؟ بخير، لاباس عليك؟ الله هاني. يحفظك خويا، بارك الله فيك. الله يحفظك اخويا، بارك الله فيك. قول لي شحال في عمرك تبارك الله؟ 35. 35. مهتم بهاد السيدة؟ ايه لا بغات. تفضل ضرب معاه. خويا السلام بصح عليكم. 35. 35. والحيده لك بيضة. هو بيضة راه الزمان. لا ما يمكنش تكون 35، impossible. انا شفت كاع الاجناس والاعراق، ما نعرف، ما نحكمش. 35 واش قبل الميلاد ولا؟ بعد الهجرة. بعد الهجرة. بط واش ما كتمركش انت واش ما كتمركش ولا؟ انت راك اصاحبي ما عندكش 35. طلع اخويا هشام طلع. بغينا شي انسان يكون ما بين 30 عام و 35 عام، يكون فهمتي، يكون عنده ال jawline ويكون متريني ويكون زوين، ما بين 30 عام و 35 عام. طلع اخويا عادل، الله يجازيكم بخير. واش كنتي معاها اخويا؟ شفتيها؟ شو ما صافي تبقاو تتهموا عباد الله. هادشي كديروا فيه راه ماشي من اخلاق الاسلام ولا اخلاق المسلمين. وحتى لو كانت كاع راه ربي راه كيستر والعبد ما بغاش يستر. حنا دابا انت كيفاش الا كانت كاع؟ دابا شنو؟ كيفاش الا كانت كاع؟ قلت له حتى الا كانت كاع انسان تيستر. انا ما قلتلكش انت كديري. على انت كديري؟ الله ينجيني مني. ما كديريش. الا انا جيت لهولندا وغندير. كيفاش امتى جيتي لهولندا؟ زعما هولندا ما فيهاش، فيها دوك البنات اللي خارجين الطريق بزاف معروفة. امتى جيتي لهولندا؟ امتى جيتي لهولندا؟ شي 6 شهور. شهور؟ يعني انت كنت في باقي اسبانيا. يعني ما عندكش الاوراق؟ لا عندي الوراق ديال اسبانيا. واش مشيتي ديري في هولندا؟ مشيت نخدم. فاش؟ خدامه في واحد المحل، هو بازار مغربي كيبيعوا داكشي ديال الفخار، زيت الزيتون. اش كديري تما انت؟ كنبيع، شاده la caisse. غادا حتى لهولندا باش دير الفخار؟ لا، حيت ال salaire هنا ماشي بحال ديال اسبانيا. انا كنتسنى، مازال ما خرجش ليا الدبلوم ديال l'équivalence في اسبانيا باش ندير الماستر، وتعطل الدبلوم، كيعطلوه للمغاربه، كيسبقوا الطاليان، البرتغال، latinos. ايوا كنطلع لهولندا نخدم بهم، يخرج لي الدبلوم، حيت هنا ال salaire طالع. شحال تيخلصوك؟ واه. واش فايته 2000 اورو؟ لا، ما فيتهاش. وغادا من اسبانيا لهولندا باش ما تفوتش. ايوا اسبانيا، فاش خدامه في اسبانيا خدامه ب 1000 اورو. ايوا 1000 اورو، اسبانيا 1000 اورو. إيه. ايوا شنو؟ وهولندا ما تفوتيش 2000؟ المهم في داك ال Range. Range Rover؟ Land Rover. عاودي النداء ديالك، عاودي النداء، عاودي النداء تاعك تصوتي. سميتي هاجر من كازا، غنكمل 25 نهار 11. كنقلب على شي واحد من 30 35، يكون ماشي alcoolique وما يكونش شمكار. شرحي لي، ما يكونش alcoolique ولا كان كيسكر السبت قابلاه؟ الا كان كيسكر السبت لا. واش تك ضحكتي؟ عجبك الحال؟ لا، حيت كاين شي رجال مثلا كيكون مسافر، تيكون شي حفلة عنده في الخدمة ولا شي حاجه، كيقدر يشرب شي شوية هكا، معليش. ولكن ما يقولهاش ليا، يخبيها، فهمتي؟ ما يجيش يقول لي راه شربت ولا، المهم انا ما نعرفش. ما تعرفيش. انت بغيتي باش يخلي العلاقة زوينة ما يكون زعما انسان صريح 100%، حيت الا كان صريح 100% حتى حاجة ما غدو. ها علاش بغيت الزين؟ شتي ملي كيكون الزين كلشي كيدوز، والله يضحك ليك، يضحك ليا في وجهي، نسى هم الدنيا والدين. نكون غلطه نقول ليه اسمح ليا، يكون هو غلط نقول ليه انا اسمح ليا. وراه الزين ما كيدومش. لا، الزين كيدوم. راه سيري كوليها، سيري كتبيها في الثلج. اخذ الزين، اخذ الزين، عنده الزين، عنده الحمام دايرو في دارو. خذوا الزين. الهضرة ديال انا ماشي من دوك العيالات اللي خصني نكون. الهضرة عاد كتبردوا بها على قلوبكم. اخذوا الزين، الزين كيدوز وقته. انا عندي 30 عام وهي عندها 20 عام، يعني من 20 عام حتى 40 عام، هاد المدة ديال 20 عام كلها زين. ولا ما كانش الزين هاد 20 عام كلها غندوزها حبس. عام و8. هاو بلاتي طلع اخويا، هاو قال لك انا خويا دير الكاميرا ديالك. هي الاولى خويا، لقيتيني راه كنقد في واحد بريد انت مول الخير. مسح الكاميرا، مسح الكاميرا، انا مشير. مشير اخويا، راه ساكن بوحدي، تشيرنا في هاد البلاد هادي. كي داير اخويا؟ بخير؟ الله يحفظك خويا معاذ، كي داير؟ الصحة مزيان؟ طايق الطيارة ولا؟ شنو كدير تما؟ اش كدير تما؟ وريني اش كدير. والله تمشير، والله كي كباتي في الطاس. اتي في الكاس القهوة، باينة من البداية باينة كي دايرة. شوف تعطينا النمرة ديال هاد البزناز. هبط صاحبي، الله يعفو عليك. واش مصوني ولا مالو؟ كي كباتي في كاس ديال الطاسه ديال القهوة. مرونة. نعاود النداء؟ لا. شوف، السيدة تتقلب على شي راجل العمر ديالو ما بين 30 عام و 35 عام، يكون الدماغ ما ملحوش. هاو منصف، بان ليا هاد السيد عنده الاين. عنده الجولاين. جولاين. السلام عليكم. ولا سي فقيه. خويا عندك جولاين؟ كاين كلشي. دير اخر الكاميرا ديالك، صافي انت هو المريقل. الفقيه باغي يتفك مني. تفضل اخويا. هنا ساسكت قليلا احتراما وتقديرا لهذا الكبير. كي داير اخويا؟ بخير؟ الله يحفظك سي فقيه، مزيان. سماك الله اخويا. منصف. منصف. العمر ديالك؟ 35. 35. في ساكن؟ فرنسا. فرنسا. دورو كنجيب جولاي. فهمت. لا كاينه، لا كاينه. صافي عليك. جولاي ديال جوميا بخير. الله يحفظك ليا. تفضل اخويا، هضر مع السيده، هضر معاها، تفضل. وانا طلعت نسلم عليك. واخويا دابا انت طلعتي قلتي لي بغيت السيده. طلعت نسلم عليك، بقيت وحشتك شحال هادي ما شفتك، طلعت نسلم عليك. ما عقلتيش عليا ولا؟ توحشتيني؟ كي جا داكشي؟ العصير. كيفاش توحشتيني؟ ما فهمتش. والله الا بغيت نسلم عليك اقسم بالله. علاش شنو فيها؟ لا قلتي توحشتيني، كيفاش توحشتيني؟ عزيز عليا وصافي. لا قلتي ما عقلتيش عليا، شكون انت؟ تلاقيتك واحد المرة على صدفة وسلمت عليا. سير اخويا تتقايسك الماء، سير ناري الضفة. وليلي. مصيبة كحلة هاد الليلة هادي. الماء رخيص. شي واحد هنا جالس لينا هنا ما غاسلش، سير اخا تغسل. شي واحد ما موضيش هنايا، والله العلي العظيم. مهتم اخي، عمري 33 عام. خويا ما عنديش باش ندير نطلعك. شكون اللي عنده ما بين 30 عام و35 عام ومهتم باغي يتزوج بهاد البنت هادي؟ قالت لك راه بنت، انت يا بنت ياك. المرة الثالثة نقول لك اه. صافي انا عا كنسول وصافي باش تفضل اخويا. ناري هذا عنده جوج جولايات في جبهته. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. خويا باغي تزوج بهاد السيدة ان شاء الله ياك؟ الفقيه. الله يكثر خيرك، مرحبا. دير اخر الكاميرا دير. والله الا راك عزيز الفقيه وغالي، واني بغيتك تطلع ليا شي شوية abonnés وصافي. الا بغيتي وجات من الخاطر ديالك يعطيني واحد جوج دقائق. اش باغي دير لينا هنا في التيك توك؟ وبغينا غير طلعنا واحد شوية abonnés، فهمت؟ الله يرحمك الوالدين. الوالدين. هما طلعوا عندك، اش باغي دير لهم؟ وبغيت ما صاحبي، بغيت ما انا بغيت نبقى نطلعوا نوصلوا داك 10 K. لاش؟ وبغينا نبقاو نديروا ال live. اش غتقول لهم؟ ما غنقول والو، واخا نقول ما غاديش نقدر نقول بحالك انت. الله يعمر دار، والله الله يعمر دار. لا لا لا، شوف داك وانا جيتك الواقع الفقيه. تنوم المغناطيسي ديالك بلا ما ديروا عليا. دابا عا قول لي اش باغي تقول لهم، ياك ما باغي تبقى تسب فيا؟ لا حاشا والله ما عمري نسبك. مأكد؟ والله العظيم وهاد الليلة هذه ما عمري نسبك. يلاه قول لهم يدخلوا عندك. واقولها لمن انت اللي كلمتك احسن من كلمتي. لا لا عا هضر معاهم، انا ما نقدرش نهضر. ها قول. والله اسيدي لا كلمتك الا فوق كلمتي. ها هي كلمتي انا. السلام عليكم اخوان. السيدة راه باغا تتزوج بشي انسان. باغا تتزوج بشي انسان العمر ديالو ما بين 30 عام و35 عام، 30 عام و35 عام يكون عنده جولاين و beau gosse وكيتريني. اللي ما عرفش جولاين يشوف في الوجه ديال الفقيه. شكون اللي مهتم بهاد السيدة يكتب؟ بغينا عا واحد اصاحبي يطلع معقول اصاحبي، الله يجازيكم بخير. بغينا انسان واحد يطلع معقول، اللي باغي يسلم واللي ما عرف شنو هو. شكون اللي مهتم بصح يكتب؟ يلا عاودي النداء ديالك، عاودي. تعاود. عندي غنكمل 25 عام نهار 11 من كازا. طلعت للناس في راسهم. كنقلب على شي ولد الناس ماشي ضروري كيعطيو الطيارات والفيرمات وداك الشيء، ما كيهمنيش المادة ديالو، تيهمني غير يكون زوين وكيتريني وماشي alcoolique. صافي. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا الكاميرا ديالك. اخويا الفقيه انا ما عنديش 30 عام، عندي اقل من 30 عام. شحال عندك؟ عندي 25. هاكا ماشي مشكل اخويا. شكون اللي عنده ما بين 30 و 35؟ 30 35. طلع اخويا المهدي، بغينا انسان. عنده ما بين 30 عام 35 عام. هما جوج طلعوا، على الله يصدق فيهم مع واحد. يا ربي يكون فيهم شي واحد beau gosse. صيفط لك الكاميرا السي الفقيه. واخا انا صيفط لك اخويا، صيفط لك. درت اخا كاميرا سليم. مرحبا. هو ديروا كاميرا بجوجكم، تفضل. وانا السي صافي الفقيه. فايده. صيفط لي السي الفقيه. انا صيفط لكم بجوجكم، ديروا كاميرا. عاود صيفط لي الله يعزك. شكون هذا؟ سليم سليم. سليم. صيفط مره واحده. خويا مهدي دير كاميرا. وانا خويا الفقيه. يلا دير الكاميرا دير. انا داير الكاميرا الفقيه. ما ديرهاش. استنى دقيقه. ها واحد الجولاي الاول. تبارك الله عليك. فينك اخويا؟ السلام عليكم. انا مرحبا. تبارك الله عليك. تحياتي اخويا، تحياتي. الله يعزك. فينك اخويا؟ انا معاك الفقيه، انا الرجل ها هو. تريقل واش جالس درب غلفو؟ انا واحد الجولاي الثاني. انا السي الفقيه. امسح الكاميرا دي، مسح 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 مسح. مرحبا. انت باش كتصور ب télécommande؟ Calculatrice. ها؟ كتصور ب télécommande. تفضل هضر مع السيد، هضر معاه، هضر معاه. مرحبا السي الفقيه. انا هاد السيده بانت لي زوينه وباغيه المعقول، وحتى انا باغي المعقول الا سخر الله. شحال في عمرك انت تبارك الله؟ 35 سنه. في الزيد؟ في 90. 35 زيد في 90. شحال؟ 35 عام زيد في 90. واه في 90. قول لي، وانت شنو تخدم؟ انا تنخدم ال domaine ديالي، تنخدم شي ديال البني. داكشي. وعايش هنا في اسبانيا. واخا. وانت اخويا سليم؟ انا عايش في اسبانيا اخي معاذ. عايش في اسبانيا. اختي بغيتيهم؟ دابا نخاف نجاوب تهبطني. لا لا قولي اللي كاين، عا قولي. دخلنا عليك بالله ما تهبطنيش تلقى لي شي راجل. كيفاش تبقى لك الراجل؟ ما فهمتش.